الام هي الامه. صحيح، اي، محلاها الكلمه، الام هي الامه. الامه. طبعا. ان شاء الله ربي يرحم الوالده. يرحم والديك، يرحم امك انت زاد. يعيشك، ربي يفضلك. يظل حسب معرفتي بيك الوالدة توفات وانت صغير برشا. انا عمري 9 شهور. 9 شهور. 9 شهور. امي عمرها 24 توفات، وبابا عمره 33 ولا 36. ما تعرفهاش معناتها؟ كان من الصور اللي نعرفها، بعض الصور. بكري ما كانش كيما توا فما الصور. اي، ما فهمش. علاش انا ديما كنت نتصور، كنت ديما نتصور، نقول خلي الناس اللي بعدي يشوفوا، خاطر انا مشتاق يعني نعمل صوره على الوالدة نتاعي. bon، انا نساء عمومتي الله يرحمهم كانوا ديما يحكيوا لي على امي، خاطر امي امراة طيبة ياسر، مش خاطر امي. امي امراة طيبة ياسر وكانت فنانة في طبعها، وكانت تلظم الكلام، يعني تعمل شعر امي. كانت تلظم الكلام، وكانت اختها غالية اللي هي خالتي كانت مغنيه زادة تغني. Donc انا ما خرجتش من السطر، انا من عائلة بابا بن جد ومن عائلة امي كيف كيف، يعني ورثت من هوني هوني زاد، فهمت؟ الى اي مدى مثلا فقدان الام وانت ما تعرفهاش في 9 اشهر يجي ياثر في والله ياثر. انا يمكن هو الموضوع ياسر يمسني انا من قريب برشا، ولكن يمكن نقول لك انا مازلت استنى في امي لتو. مازلت عندك الحاجة اللي من الداخل اللي تقول كانك ماكش مصدق العمليه. يمكن الطفل كي ما يلقاش امه وما تموتش امه قدامه يقعد يترقب يعني رجوع امه، لاني انا ما نعرفش la notion تاع الام، ما نعرفهاش، ما نعرفش يعني qu'est-ce que ça veut dire العلاقة بين بين الابن الابن والام. وامه. عشت مع خالتك يظهر لي؟ والله مش مع خالتي يعني، عشت مع مرت بابا. عشت مع مرت بابا، يعني مع مرت البو. توفر الى حد ما هذا الاحساس ولا فما حاجة مختلفة؟ لا لا، مختلفه، مختلفة جدا، مختلفة على الاخر، خاطر مرت بابا زاد عرست صغيره، هي بيدها طفله تتسمى كاينها يعني عمرها 16 donc. ما تنجمش تكون ام، ما تنجمش. اي، بحكم السن ما تنجمش. بحكم السن، ومن بعد جابت ولادها، donc تلهى بولادها. اي، donc ما نحبش انا فما، bon، مرت بابا ما زالت موجوده، ربي يفضلها والكل. أكيد. ولكن احنا ديما نقولوا مهما يكون راه مهما مش تعطيك من حنان ومن العناية وكذا، فما كل احساس الداخلي اللي هي ماهيش الام البيولوجية معناتها. فما انسان malheureusement ما نجموش يوصلوا الاحساس مثلا نتاع الام. فما نساء يقابلوك في الشارع يوصلوا لك الاحساس نتاع الام، وفما نساء ينجم تعيش معاك مده طويلة وما تنجمش توصل لك الاحساس نتاع الام malgré هي ام. فهمتني؟ صحيح. هاي به العائله، سي الهادي، انت متزوج، عندك زوز ابناء، ان شاء الله ربي يفضلهم لك ان شاء الله. ان شاء الله ديما بنسمع عليهم كان الاخبار الطيبه.